ما بينش عليك حتى اثر الصلاه. دير بحال شي سلوكي كاع ما نبقى نصلي انا كاع. الا كانت على الصلاة تردك هكا حمار. الصلاة راه كترد الانسان زوين، مؤمن، وجهه زوين، كيبان عليه اثر الصلاه. انت دير بحال البيتبول، دير ديك السلسلة هنا، انت عليك اثر الصلاه. ونهار تموت يوقف عليك الملك الموت ويجي يسولك، قول ليه، يقول لك واش صليتي؟ يقول لك كنت مقابل الفقيه، واش صلى ولا ما صلى؟ كاع هاد ولاد الحرام اللي كيقول لك واش صليتي راه ما كيصليش، راه ما بينه وبين الصلاة غير خير واحسان. انا كنعرف ناس مؤمنين كنريحوا معاهم، كنسافروا معاهم، كيحس بشي واحد ما كيصليش ما كيقوليش واش صليتي، والله ما يقولها لي، يقولها لي في وقتها وفي مكانها وفي زمانها. ولكن هذا اللي كيجي كيقولها قدام الناس عرفوا اكبر ولد الحرام. هذه الاولى. وثاني حاجة راه ما كيصليش، بحال هذوك ديال نهار الجمعة كيكتب لك، راه كنحل live مع الساعة 7 العشية كيقول لي الفقيه صليتي الجمعة، وراه ما بينا جمعه لا والو، وراه ما عرفت الجمعة امتى. اليوم ثاني البارح مع 2 الليل جا عندي واحد قال لي الفقيه صليتي الفجر مع 2 الليل. هذا باباه كيصلي، معروف عليه كيصلي، كاينه شي صلاة الفجر مع 2. يلا اللي مهتم بهاد البنت هادي ما بغاتش ولد الناس من 28 سنة حتى 35 سنة يكتب لي مهتم بها. يلا 28 سنة هذا طلع اخويا ادريس. السلام عليكم. الو اللي مهتم بهاد البنت هادي بغات شي ولد الناس من 28 سنة حتى ل 35 سنة مهتم. واخا سيدي طلع اخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام السي الفقيه. دير الكاميرا ديالك. مرحبا، صيفط لي الفقيه. تفضل. السلام عليكم. كيف عمرك؟ 28 السي الفقيه. زيد؟ زيد في 97. في ساكن خويا؟ ساكن في ايطاليا. عندك الوراق؟ اييه. اش كدير في الحياة ديالك؟ خدام coiffeur. coiffeur المحل ديالك ولا عاد خدام؟ لا خدام. منين انت في البلاد؟ انا اصلي دكالي. دكالي مزيان، تاع اين زيد دكاله. وشحال دابا جيت مشيتي لطاليان؟ دابا عام. عام. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا عمرني تزوجت لا. وانت دابا طالع باغا النية زوينة ولا طالع باغا تفلى؟ لا النية مزيانة بزاف. هاد السيدة سمعتي النداء ديالها ولا عاد طلعتي؟ لا والله ما سمعت النداء ديالها، يلا طلعت. كيفاش جيتي انا مهتم؟ بانت ليا بنت الناس، بانت ليا بنت الناس، الانسان تشوفوها من وجهش عرف. كاينه راه في المغرب هي، واش انت غتقبل عليها في المغرب تجيبها؟ شكون بنت الناس يعني؟ يلا هضر معها، هضر معها، تفضل. السلام عليكم. السلام اختي، فين بخير؟ انا لاباس الحمد لله، وانت كي داير؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله، الله يحفظك. اخبارك كلشي مزيان؟ الحمد لله. شحال عندك من عام؟ 18. 18. فين كتسكن؟ كنسكن في اكادير. الله يعمرها دار من سميها. الله يكرمك، الله يكبر بيك. بارك الله فيك. شنو الشروط اللي تبغي فيها هاد ولد الناس؟ صراحة أنا قلت ليه غير يكون بين 28 عام حتى 35 عام، ويكون في برا المغرب، ويكون كيحترم الريليجيون. ويحترمني. علاش بالضبط يكون برا المغرب؟ شوف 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 شوف، انت غتدخل معاه في واحد الموضوع ديال المحاضره انت. لا لا، شوف. اسمع اسمع، الله، اسمع اسمع اسمع، الله يرضيك. اسمع اسمع، دابا انت طالع باغا تجبد بلاستيك، ما بغيتيهاش هبط. كاين ساعات احسن منك وافضل منك وغيبغيها وغيديها. هبط اصاحبي دير. لا لا لا، الله يسهل. هبط عليك. اصاحبي سير، مصيبة كحلة هذا ماك اصاحبي، مريض ماك. ما فهمتش انا هاد الناس هادو، واش انت ما بغيتيهاش ما تطلعش، ما تطلعش اصاحبي، الله يهبط فيك الكرش، خط الوالدين. ما بغيتيهاش اسيدي، هي بغات الوراق، بغات تزوج، بغات الوراق، وكاين بزاف ديال الناس بغاو يتزوجوا بها يديروا لها الوراق، سوقك فيها؟ ما فهمتش انا هاد البشر كي داير، بنادم مريض، بنادم مقشدر. الوراق غديو معاك غدا، نهار غتموت غديو معاك الوراق. انت براسك راه لقيتي ناس داروا معاك مزيان طلعوك، وكل الناس اللي طلعوا هنا كلهم اغلبيتهم جابوا مع عائلاتهم، اللي جابوا راجلها، اللي جابها عمها، اللي جابها جدها، اللي جابها خالتها. راه كل واحد كان سبب باش انه طلع لاوروبا. انتم مالكم اصاحبي مرض؟ مالكم؟ انا جالس اوروبا بحال جالس لي انا جالس في الجنه. صافي، راه كل واحد رزقه فين كتب ليه الله. راه هذه الا كان رزقها واحد يكون في اوروبا راه غيجيب لها الله رزقها في اوروبا. سدينا الموضوع. واخا تجتمع الانس والجن، الا كتب لها الله تعيش اوروبا راه غتعيش. صافي، سدينا الموضوع. راكم اصاحبي مرض، مالكم يا صاحبي؟ كي دايرين؟ باقي كيترعدوا، باقي بنادم كيترعد على الاوراق وباقي عنده هاد الهواز الاوراق. حتى هي كاع مشات وما صدقاتش كاع. راه شنو، واش غتعيش 100 عام؟ راه 60 70 عام تموت وغدا تحاسب عند الله. صحابك الدنيا طويله، الدنيا راه هكذا قصيره، وغدا عند الله شنو تقول ليه؟ هذا بنادم اصاحبي مريض. ما بغيتيهاش ما انا قلت اللي مهتم، ما مهتمش ما طلعش. اللي مهتم هاد السيدة هادي يكون في عمره من 28 سنة حتى 35 سنه، هي في المغرب وبغات واحد في اوروبا. انت في اوروبا مهتم بها طلع، ما طلعش دير المحاضره. لا حكا ولاش بغيتي؟ سوقك علاش بغيتي؟ بغيتو oui ادخل الصحة. صمد. السلام عليكم. فين ساكن اخويا؟ المانيا. Bro. مغربي؟ لا. من انت؟ سوري. سوري؟ من سوريا. تفاهمنا تا مع ولاد البلاد طلعوا سوري، ولد البلاد وما تفاهمناش معاه. واحد باقي راسو فيه، راه صيط فيه، صيط ليه فيه الريح. عاد غانا نشوف واحدة نشوفها عاد ديالنا اللي قرا سوريا. اخويا سير شوف لك سوريا، سوري شوف لك سوريا، تفاهم مع سوريا. مغربية ما تفاهمش معاها، مغربي ما يعرف لها غير مغربيه، ما يحردها غير مغربي، يحرد لها داك الراس يقادها في الطريق. شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ مهتم، طلع اخو رشيد. سوري في تما تبقاي تاكليها في ديك البقلاوه ديالهم ما غاديش تسالي. تماكم. بغينا شي ولد الناس في عمره من 28 سنة ل 35 سنه، من 28 سنة ل 35 سنه. بغينا شي ولد البلاد دريويش مؤدب مهذب مربي ساكن في اوروبا وبغى هاد البنت هادي، بغى يتزوج بها على سنة الله ورسوله. واخا طلع اخويا طلع. يا ربي. مبروك. صراحة هبط، ما عندكش connexion. شكون اللي كاين في اوروبا وعنده من 28 ل 35؟ اللي في اوروبا وعنده من 28 ل 35 مهتم بهاد البنت هاد، كاينه في المغرب، كاينه في المغرب، كاينه في اكادير وباغات شي ولد الناس في اوروبا. من هنا عرفها. اسمع وحل ودنيك مزيان، ما بغيتيهاش. ما بغيتيهاش ما تطلعش. مهتم بها. واخ طلع اخويا. طلع اخويا. طلع اخويا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. خويا بخير، لاباس عليك؟ الله يحفظك يا اخي، انت بخير مزيان؟ أخويا؟ مزيان. اسبانيا خويا. دير كاميرا دير. مرحبا. راه صيفطها لك خويا. بسم الله. شو هذاك؟ ساكن في اسبانيا، اش داكشي وراك؟ جديد. شنو يكون وراي؟ اش داكشي وراك تما؟ الجاكيطة. مزيان مزيان مزيان. واخا مسح الكاميرا ديالك. الكاميرا ديالك مضبة. الكاميرا مضبة. دابا مزيان؟ شحال في عمرك اخويا؟ 32 سنة. 32 سنة، فايت مزوج؟ لا. اشو سميتك؟ فيصل. فيصل. 32 سنة، علاش ما عمرك ما تزوجت؟ و الظروف احكام. الظروف احكام. واخا. ما كنت. منين في البلاد انت؟ انا من الشمال، من العرائش. العرائش، تحية الناس ديال الشمال. الله يحفظك الف. اش بغيت نقول لك، هاد السيدة مهتم بها؟ ان شاء الله بحول الله الا كتب. واخا انت في اسبانيا عندك الاوراق؟ لا مازال. ايوا خويا داكشي عندك بعيد. ايوا هادشي اللي عطا الله. الله يسهل عليك في الوريقات وشوف لك شي بنت الناس تما حداك سلك. الله يحفظك الف خير، الله ينورك. الله يوفقك اخويا، والله يسهل عليك في الوريقات، والله يسهل على كاع الناس اللي ما عندهمش الاوراق، الله يوفقهم والله يسهل عليهم يديروا وريقات. راه دائما المهاجرين كاملين الخير. الله يوفق الجميع، اي واحد ما عندوش الاوراق الله يسهل عليه. امين، الله يرحم والديك، الله يسهل عليك اختي، الله يجيب لك التيسير. امين، حتى انت. الله يوفقك اخويا، تحياتي لك. يلا اللهم يسر الف خير. مرحبا. مهتم. طلع اخويا. راه اللي كيطلع ما يبقاش يطلع، راه غنبدا نهبط. السلام عليكم. عليكم السلام. والله حتى غادي نحيد هاد les modéras، قسما بالله حتى غنمسح كلشي. اللي عنده ما بين 28 ل 35 ومهتم بهاد البنت هادي، راه ساكنة في المغرب، بغات شي ولد الناس تكون في اوروبا، يكون عنده من 28 ل 35. يلا اللي عنده من 28 ل 35 ساكن في اوروبا، مهتم بهاد البنت في اوروبا في المغرب، يكتب. يلا بينوا لي في التعليقات. بسم الله. يلا اللي مهتم بها يكتب مهتم بها. طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. تبقي بخير. الكاميرا ديالك. مرحبا. اصبر معايا شوية، انا مع دابا. لا اخويا. السلام عليكم. الله نسي بخير، لاباس هاني. الكاميرا ديالك. مرحبا. ما عنديش، صيفط لي، طلعش ليا لهنا الكاميرا. تفضل. هاني مزيان السي الفقيه. فين ساكن اخويا؟ ساكن في اسبانيا. عندك الاوراق؟ اه عندي. ما عندكش الضوء اخويا، ما كتبانش مزيان. الضو شاعل، الضو ضعيف، هاي نتحول لهاد الجهة دابا مزيان. لا تحول، راك الشعاع ما كتبانش. هكا يمكن احسن ياك؟ هكا مزيان، ومسح الكاميرا ديالك باش تبان مزيان. تسنى نشوف باش مزيان. كي داير اخويا، بخير؟ لا بس الحمد لله، انت مزيان هاني؟ الله يحفظك، بارك الله فيك. شنو سميتك خويا؟ عمر. عمر، مرحبا خويا عمر. شحال في عمرك؟ عمري 28. 28 سنه. سمعتي النداء ديال هاد السيده؟ لا ما سمعتوش، سمعتك انت مني عاودتي النداء ديالها وصافي، عاد دخلت من الخدمه داكشي علاش. اي ملي عاودت النداء ديالها سمعتيه؟ سمعت بنت اكادير. شنو بلاصه انت اختي في اكادير؟ غا بلاتي غا بلاتي غا بلاتي، قبل ما من بلاصه ولا واش مرحبا. سمعتيها انا في المغرب؟ سمعتها. واش تستاهل ماشي مشكل. أنك انسانه من المغرب تزوج بها؟ عادي. نعم؟ قلت لك عادي، ماشي مشكل. يعني ما عندكش مشكل؟ لا ما عنديش. واخا. فايت مزوج؟ لا ما مزوج. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا لا باقي. شحال دابا واش طلعتي لاسبانيا؟ تقريبا 6 سنين. 6 سنين وشي حاجه. 6 سنين، 6 سنين. اشنو كتخدم؟ Cocinero. كدير cuisine، مزيان، الله يسهلك. امين. واخا، وما عندك حتى بلي ما بلي ما والو؟ لا لا ما مبلي ما والو. وكتصلي؟ الصلاه ديالك كتصلي؟ اه الله يسمح لي، كنصلي ونقطعوا لاني دابا كنصلي. مزيان، الله يسهلك. امين. واخا، تفضل هضر معاها، سولها الشروط ديالك، الشروط ديال ما تقولهاش فين ساكنه في اكادير، راه غيمشيو لها حتى للدار. حيتاش فايت لي، لا لا حيتاش فايت لي. قول لها هاد الشروط وداكشي. 5 سنين. داكشي كيتهضر، ما كيتهضرش قدام 13000 واحد. هضر معاها. صافي ماشي مشكل. السلام اختي، كي دايره؟ بخير لاباس؟ الحمد لله، وانت كي داير؟ كلشي مزيان؟ لا بس الحمد لله، الله يبارك فيك. قل لي شنو اسمك، حيتاش ما دايره السميه ديالك في ال profil. سلسبيل. ها؟ سلسبيل. سلسبيل، عندك تسميه صعيبه. المهم قل لي الشروط ديالك ونتمنى من الله خير. سميتها راه كاينه، سميتها راه كاين في القران. مزيان. الا قريتي سوره ما الانسان غتقرا عينا فيها تسمى سلسبيله، هي سميتها لا ما سلسبيل. قريتهاش الفقيه الصراحه. اييه. مرحبا. ارحب بك الجنة. أنا قلت للفقيه بغيت زعما الراجل يكون برا المغرب. الشروط زعما ما عنديش حتى شي شروط، غير يكون من 28 حتى ل 35 عام. انت شحال في عمرك؟ أنا 18. تشرفنا، مرحبا. يعني بغيتي شي واحد بعقلو؟ اه. ماشي مشكل، حتى حساب لي انا عندك اكثر 27 ولا. انت بعقلك ولا هارب لك؟ شويه هارب ليها الفقيه، الله بعقلنا الحمد لله. الاصل ديالك انت منين الاصل ديالك؟ أنا شلحة سوسية. لا لا، الاخ. انا تازي. تازي، تحيه ناس. تازي. الله يحفظك الفقيه، الله يكبر بك. واخا، شنو الشروط ديالك اخويا باش نكونوا من الاخر، الشروط ديالك شنو؟ الشروط ديالي يعني تكون بنت الناس يعني وتصبر، يعني الا كان شي ظروف خايبه ولا شي حاجه تصبر وصافي يعني. المهم مع المكتاب حنا الحمد لله ميسره الامور، ولكن راك عارف الزواج ليله وتدبير عام، فهمتي؟ نعم. يعني ان شاء الله، يعني الا كانت هي ما عندهاش المشكل يعني مرحبا. انا ما عندي حتى شي شروط، يعني تكون بنت الناس وداخله سوق راسها وكتسمع الكلمه ديال راجلها وصافي يعني، والمشاكل اي مشكل كيكون عنده الحل في الحياه هي. في الحياه، الوالدين في الحياه؟ الحمد لله. كاينين في تازا؟ اه تازا. مزيان، وانت والديك بجوج في الحياه؟ آه الحمد لله. هو خير ان شاء الله. على اي حال، الشروط ديالك انت اختي، شنو الشروط ديالك؟ ما عنديش حتى شي شروط، قلت لي انا غير يكون كيحترمني ويحترم والديا وصافي. ايوا ان شاء الله. الاحترام ضروري، احترام كيكون من طرف ديال جوج، ماشي مني انا ولا منك انت. على حساب حتى انت احترم والديا يعني. الوالدين تشوفهم مرة مرة داكشي ما كاينش مشكل داكشي. هو هذا هو نتمناهم على خير. المهم. هادشي شوف اللي كان. دير لها اضافه خويا. صافي ان شاء الله. ديري لي تاتي اضافه. انا درتها، استنى انا فقط. صافي انا درتها لها، شكرا فقيه. ومرحبا، الله يسهل عليكم، الله يوفق. امين الجميع، يلا بسلامة. يلا، تبارك الله عليك. المهم سلام. سلام.